العاصي غبي ليه؟ اول حاجه لانه ماشي في طريق مسدود، مفيش اخره حاجه، مفيش اخره متعه حقيقيه هيمسكها في ايديه، طريق مسدود. العاصي غبي لانه هربان من ربنا. هو في واحد يهرب من ربنا؟ في واحد يهرب من مصدر نجاته الوحيد، من مصدر سعادته الوحيد، من مصدر امانه الوحيد. العاصي غبي. العاصي غبي لانه بيبدل النعم اللي ربنا اداها له لمصائب، يقلب حياته، بيعمل انقلاب في حياته بايديه. ليه؟ لان ربنا اداله نعم عصا بيها، يقوم ربنا يعاقبه في النعم اللي اداها له تقوم تتحول لمصائب. العاصي غبي ليه؟ لانه بيحرم نفسه من كل اللي عصى ربنا عشان. اسال اي حد عصى ربنا بمعصيه، قول له اللي علمك المعصيه ديت، بدل ما هيقول لك ده ربنا يبارك له، ده كان فتح لي باب سعاده، يقول لك منه لله، ده سبب تحطيم حياتي، ده اللي علمني المواقع الفاسده، ده حطم لي حياتي ودمر لي حياتي، ده اللي علمني سكه الخانه والعياذ بالله، ده دمر لي حياتي. العاصي غبي لانه بيحرم نفسه من اللي عصى ربنا عشان. عصى ربنا عشان السعاده يتحرم منها. العاصي غبي لانه بيخسر كل حاجه، بيخسر كل حاجه، بيخسر علاقته بربنا. العاصي غبي يا جماعه. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى يقول وحسبوا الا تكون فتنه، وحسبوا الا تكون فتنه. يعني ايه حسبوا الا تكون فتنه؟ حسبوها غلط، عصوا ربنا وحسبوا ان مفيش عقوبه، حسبوا ان هم هيعصوا وهيعدوا من غير عقوبه، حسبوا ان ربنا مش هيعمل لها حاجه، مش هيعمل لهم حاجه، حسبوها غلط، حسبوا ان مفيش عقوبات هتتنزل عليهم في دنيتهم وفي صحتهم وفي فلوسهم. وحسبوا الا تكون فتنه. السعدي يقول اي ظنوا ان معصيتهم وتكذيبهم لا يجر عليهم عذابا ولا عقوبه فاستمروا. ما هماش فاهمين. حسبوا الا تكون فتنه. هو المشاكل بتنتشر ليه؟ هو الفقر ليه؟ هو عندي اكتئاب ليه؟ هو الحر بيزيد ليه؟ حسبوا الا تكون فتنه. ان العبد لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه. مش قادر يتخيل هو بيتحرم من الرزق ليه، هو الدنيا مقفله في وشه ليه. عايزين نبقى ابطال في الطاعه يا جماعه، عايزين نبقى ابطال في العباده، عايزين نبقى ابطال لما نسمع قول الله فامنوا فمتعناهم. استغفروا ربكم ثم توبوا اليه يمتعكم، مش استغفروا وتوبوا تتخنقوا وتقعدوا مش لاقيين حاجه تعملوها. يمتعكم. المتعه كلها في الدين، المتعه كلها في الايمان، المتعه كلها في العلاقه بالله. لفتحنا عليهم بركات. ربنا بيقول لك هفتحها في وشك، هفتح لك ابواب الرزق وابواب الجواز وابواب الانجاب وابواب السعاده وابواب الفرحه. يا جماعه اقبلوا على الله.